بنات، هنا سويت لي قهوة لأنه أحتاج شوية أصحصح حتى من أنظف، يعني أنظف بذمة وضمير إنه مرة واحدة وها هي. بنات، وهسه راح أفرغ الغسالة، وعندي همين بعد مواعين أغسلهم، وإن شاء الله راح أبلش أنظف المطبخ والكاونترات، يعني deep cleaning وكذا. بنات، وهسه خلصت المواعين الجداري والغسالة هم مشتغلة، فراح أبدي أعزل بالمجرات والكمنتر. هوسة هوسة، يعني صار وايد منظفة صراحة. راح أحاول أفرغ كل شيء وأمسح وأرجعهم. باعوا بنات، هنا عندي مثل المخزن بالمطبخ، مخليه بيه مثل ما تشوفوا المعلبات، البهارات، الماكينة مال عجين، ال toaster وهاي الأشياء. بنات، فهنا ايش راح اخلي؟ راح اخلي كل البهارات والمعلبات، احس احسن من هناك. بنات، واخيرا خلصت المطبخ، كلش تعبت والدنيا ليل، فراح بس اشوفكم الخانات اللي اني already منظفتها. ما صورت هواي حتى الفيديو ما يصير طويل وكلش ممل. شوفوا هنا خليت الحليب مال ابني والفاصوليا وهاي السوالف، لانه ضل فارغ فما اعرف شنو اخلي بيه. هنا خليت البهارات وراح اشوف، وهذا المجر خليت فيه الاشياء اللي استعملها هنا على طول. وهنا عندي هذولي مالات الخطار، وهاي أكثر صفحة أنا ما أستخدمها، هذني الأشياء اللي ما أحتاجهن على طول فخليتهن هناك. وبنات، هذا المخزن خليت بيه اللي يسموهن الست بيت يمكن. هاي كان ماخذ مجال كلش هواي بالكامنتر. بنات، راح أسوي تمن أحمر وسمك، أني أستخدم هاي النوعية وبس أخلي عليها ملح ولمندوزي وبابريكا، والتمن أحب أقلي وياه بصل وفلفل حار، وهذا الليمون للسمك. بنات، راح أسوي تمن أحمر وسمك، أني أستخدم هاي النوعية وبس أخلي عليها ملح ولمندوزي وبابريكا، والتمن أحب أقلي وياه بصل وفلفل حار، وهذا الليمون للسمك. وهنا خلصت الغداء. بنات، شكرا على متابعة الفيديو، أتمنى تشتركون بالقناة وتنطون like للفيديو. Bye.